كلشي بخير، هانين صحيحه مزيانه، احوال طيبه. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو هذا يلقاكم صحه وسلامه نتوما وجميع الاهل والاحباب ديالكم، والهنا يوريكم يا ربي محنه. وكل ما كيشوف الفيديو ديالي وكيدير ليا لايك او كيبارطاجي مع الاهل والاحباب كنقول له الله يجازيك بخير، وكنبغيكم وكنحماق عليكم كاملين. وشكرا شكرا بزاف للدعم ديالكم والانضمامكم للقناه ديال اختكم نعيمه الماحي. اليوم ان شاء الله البنات تحت الطلب ديال شي اخوات من كنت صيبت لكم الوصفه ديال الصراحه ديال ازاله الكلف والنمش في الوجه. صراحه شي اخوات ما متوفراش عندهم هذيك البوماد ديال بيافين، ما موجودش عندهم في هذيك الدوله اللي كينتميو ليها، وقالوا لي واش ممكن ندير لنا شي وصفه اخرى ولكن تكون شويه اسهل. ولكن هذه الوصفه هي اللي غندير لكم. انا صراحه ما نقدرش ندير لكم اي حاجه غنشوفها وغنديرها، لا غندير لكم شي وصفه من عندي انا اللي مجرباها ولقات عليها نتيجه يعني هائله. لهذا البنات هذه الوصفه هذه حصريه من اختكم نعيمه الماحي لازاله الكلف والنمش حتى هي. ولكن هذه الوصفه راه ما منقوله ما حتى شي حاجه. هذه الوصفه كما قلت لكم انا باجتهادي جبت لكم هذه الوصفه وغتجربوها وغتردوا عليا، لان كما قلت لكم هذه الوصفه هذه انا جربتها باعز اصدقاء ديالي وجابت واحد النتيجه هائله. البنات صدقوني غير جربوها. بالنسبه للاخوات اللي طلبوها مني كنقول لهم هذه الوصفه هذه مكونات طبيعيين وموجودين صراحه، راه كاين كلشي، كاين راه كلشي كيتباع عند العطاره، راه موجود الحمد لله، الخيرات راه موجوده، غير جربوها غيولي وجهكم كيضوي البنات. لهذا البنات خليكم معايا حتى لاخر الفيديو بلا ما نطول عليكم. صدقوني البنات هذا الفيديو كما كنقولوا والله الا غيغير لكم حياتكم وتشوفوا مكونات غراب فيهم. ولكن اش غنقول لكم البنات، هكا كيردوا الوجه، هكا كيشعل. لهذا خليكم معايا. اول حاجه البنات كنقول لكم المكونات غير صدقوني جربوا هذه الوصفه راها غتفاجئكم في الوجه ديالكم. وحتى اللي ما عندوش الكلف والنمش راه كترد له وجهه نقي وكتحيد له التجاعيد وكتوقف له الجلده ديال البشره ديالو، كتولي هكا البنات. صدقوني هاد المكونات البنات اول حاجه كما كتشوفوا البنات، ربما واش غتعرفوها او ما تعرفوهاش، غنقربها لكم الكاميرا باش تبان لكم. هذه البنات اللي كتشوفوا هنايا هذه البنات زريعه الباربه. عقلوا معايا البنات، هي البنات زريعه الباربه هذه، عقلوا عليها. هانتوما شفتوها كي دايره، اي عطار مشيتو عنده كتقولوا لي عطينا زريعه الباربه غيعطيها لكم. هي هذه البنات، هانتوما هذه زريعه الباربه. وعندي البنات القشور ديال القرقاع. هانتوما البنات هادو هما القشور ديال القرقاع. انا البنات راه كنوريكم بالتفاصيل باش ما تغلطوا ما حتى شي حاجه، غتاخذوا الوصفه وتتبعوها كما هي باش ما تغلطوا في حتى شي حاجه. هادو البنات القشور ديال القرقاع انا شريتهم هكا وطحنتهم راسي. وحتى بالنسبه للباربه حتى هي شريتها هكا وطحنتها راسي في الدار. انني عندي واحد الماكينه صراحه كطحن لي شويه مزيان، طحنتها راسي في الدار. هما هادو القشور ديال الرمان والزريعه ديال الباربه. اي عطاره البنات راه فيه هاد المكونين الاولين الاساسيين اللي عندنا في الوصفه ديالنا ديال ازاله الكلف والوجه هكا، خصوصا دابا مع الصيف والعيد. تبارك الله عليكم، ماشي غتحيد لكم غير الكلف والنمش، لا غتحيد لكم التجاعيد وغتصفي لكم وجهكم وغترد لكم البشره، واحد البشره ناضره ومفتحه وزوينه البنات. كما قلت لكم نتوما راه كتشوفوني انا راه ما كنديرش المكياج، ما كندير البنات حتى شي حاجه. الا كان وجهي مزيان ما كنتش مريضه او ناعسه مزيان عفوا، راه كيكون الوجه ديال الانسان غير مع النعاس. اما كندير شي حاجه البنات انا ما كنديرش، كندير وصفات طبيعيين للوجه ديالي. ها انتم كما كتشوفوا وجهي. كما قلت لكم جوج مكونات اساسيين عندنا. دابا غندوز انا كما كتشوفوا قلت لكم انا غير حبيت نوريكم باش تشريوهم باش ما تغلطوش فيهم. ها زريعه الباربه، ها القشور ديالنا ديال القرقاع. انا البنات الباربه هي هذه انا طحنتها كما كتشوفوا دايرها في هذه القريعه هذه. وهنا البنات عندي القشور ديال الرمان حتى هما ها هما طحنتهم، هما هادو كما كتشوفوا.
كما قلت لكم البنات، دابا ان شاء الله نتمنى تكونوا فهمتوا حتى شي حاجه ما تغلطوا فيها. الزرعه عندنا ديال الباربه هي هذه، كما قلت لكم طحناها ولات لنا على الشكل هذا. وعندنا القشور ديال الكركاع، طحنتهم حتى هما ولاو لي على هذا الشكل هذا. ودابا البنات غندوز معكم الطريقه ديال الوصفه. وعندنا بنات واحد جوج مكونين اخرين، هو هذا المكون ديال زيت الهنديه او زيت الكرموس. هاد زيت الهنديه او زيت الكرموس الا ما متوفرش عندكم ماشي مشكل، ديروا زيت الزيتون، ولكن غير من الاحسن يكون زيت الزيتون وما تكونش فيه الملحه، يعني يكون خاص ديال التجميل كما كتشوفوا. وعندي البنات الصابون البلدي، اللي متوفر عنده هاد الصابون البلدي البنات يديروا، واللي ما متوفرش عنده يدير داك العادي اللي كيتباع في الحانوت. ولكن انا الصراحه هذا جربته بهذا، هاد الوصفه هذه جربتها بهذا الصابون البلدي، عطات نتيجه البنات هائله. والصراحه جربتها بواحد الصديقه ديالي حتى هي مقربه ليا، الله يخلي لي الصديقات ديالي الصراحه اللي كيبغيوني ومسانديني مساكن في هذه القناه. وجربت هذه الوصفه ان كان فيها واحد الكلف، ودرت هاد التجربه وصدقت. كما قلت لكم هاد الوصفه هذه عن تجربتي انا شخصيه، لانني زعما ما نقلتها، ما شفت حتى عن حتى شي واحد. هاد الوصفه ديال الكلف بزرعه الباربه ما شفتها عن حتى شي واحد. انا عارفه المنافع ديال الباربه الجسم ديالنا، ولا لا كليناها ولا شربناها راها ما نقولش لكم. لهذا جربتها وصدقات البنات، صدقات هذه التجربه. ما غنقولش لكم انا جربتها وصدقات. ردت الوجه هاكا كيشعل، ما بقى لا كلف لا حتى شي حاجه. وبالنسبه كما قلت لكم واخا ما يكونش فيه الكلف ممكن يديرها، ينضر وجهه ويولي مبشور، البشره ديالو تولي يعني باينه. وتبارك الله كتعطيك واحد الطاقه كما كنقولوا. مثلا الا كنتي شحفان وشربتي هاد الوصفه اللي درتها كتعطيك واحد الطاقه للوجه، واحد النور سبحان الله العظيم. لهذا بلا ما نطول عليكم كما قلت لكم عندي هذا الصابون البلدي، الا ما عندكمش ديروا العادي البنات ما كاين حتى مشكل. وانا البنات هنا راه جبت واحد الطبيصيل اللي غنخلط فيه الوصفه ديالي. البنات غندير كما قلت لكم، بغيت الصراحه نهبط لكم. غندير البنات هنا معلقه ديال القشور ديال الكركاع اللي طحنا، ها هي البنات كما كتشوفوا. انا درت معلقه هنا، ها انتم. وغنزيد البنات معلقه ديال زريعه الباربه، معلقه حتى هي صغيره ديال زريعه الباربه. ها انتم البنات حتى هي في الطبيصيل. وغنزيد عليها كما قلت لكم اللي ما عندوش هاد الزيت هذا، اللي ما عندوش البنات هذا الزيت هذا ديال الهنديه ممكن يدير زيت الزيتون. انا البنات غندير 2 معالق من هاد الزيت هذا ديال زيت الهنديه. هانتوما لانني البنات انا كنصوب فيها الصراحه، وهاد الوصفه راه غنستعملها نيت انا للوجه ديالي. كما قلت لكم انا درت 2 معالق البنات ديال زيت الهنديه. وغنجي البنات لهاد الصابون البلدي اللي قلت لكم، اللي ما عندكمش ممكن ديروا داك اللي كيتباع في الحانوت، ولكن صدقوني البنات هذا راه زوين حتى هو. وانا جربت الصراحه بهاد الوصفه هذه، انا ما شفت حتى في عند شي واحد ونقلتها ولا شي حاجه، لا هاد الوصفه ديالي من ابتكاري. لهذا شجعوني البنات وديروا لي اللايكات وديروا لي شي تعاليق زوينه على وديت هذا الفيديو، لانني صراحه انا خدمت فيه راه مده ماشي مني. كتبت لي الاخت اللي بغات هاد الوصفه كتواجد واقيلا في اسبانيا، وانا كنقلب ليها وحتى درت التجربه. وهنا جبت لك اختي الفيديو يعني كما كنقولوا حصري من عندي. هنا البنات غندير انا معلقه وحده عامره ديال الصابون البلدي بالزعفران. وراه كاين الصابون البلدي عاوتاني بالورد ماشي مشكل واخا ديروا، ولكن انا الصراحه جربته بهذا. يعني هذا جابو زوين كما كتشوفوا، اللي بغى يشري بحالو. وهانتم البنات انا غنخلط هذه مزيان، شفتوها غنبقاو هكا ينسجموا مزيان مع بعضياتهم. شفتوا البنات هانتوما. بالنسبه للوجه ديالنا البنات راه هاد الوصفه كافيه انا صراحه. ودابا البنات انا غنبدا نديرها على الوجه ديالي امامكم، لان كلها مكونات طبيعيه كما قلت لكم.
هانتوما. وقبل البنات ما نبداو، انا الصراحه كما قلت لكم انا ما كندير لا مكياج حتى حاجه، انا راه غاسله الوجه ديالي. ودابا البنات غنبدا ندير في الوصفه ديالي على الوجه ديالي. هانتوما البنات كما كتشوفوا شتوا البنات. صدقوني البنات هاد الوصفه والله العظيم الا هكا ردت السيده الصديقه ديالي الوجه ديالها من الكلف. انا صراحه ما فياش الكلف كما قلت لكم، انا بحكم الوصفات الطبيعيه اللي كندير ما فيها لا كلف لا حتى شي حاجه. بالنسبه للصديقه ديالي والله الا ردت لها الوجه ديالها تبارك الله كيشعل. كنتمنىكم تجربوها. انا بقاو معايا حتى نديروا كامل الوجه ديالي ونعاود نتلاقى بكم. هنا رجعت لكم البنات الاخوات. كما كتشوفوا البنات بعد ما طبقت الوصفه على الوجه ديالي كما قلت لكم، هذه الوصفه خصيصا ازاله الكلف والنبش وكترد الوجه غزال ومنور. دابا البنات غنخليها تقريبا في الوجه ديالي حتى كتنشف تماما، كينشف الوجه ديالي ويكون في شي مكان مهوي باش كيتنشف ليا الوجه ديالي مزيان. كتشربها البشره ديالي. من بعد البنات كنغسلها بالماء بارد صافي وكندهن وجهي بالزيت ديال زيت الهنديه. لهذا البنات انا غنخليها حتى تنشف ونغسلها ونعاود نتلاقى بكم البنات. خليكم لاخر الفيديو. هانتوما البنات كما كتشوفوا بعد ما غسلت الوجه ديالي من هذاك الماسك او القناع اللي درت الوجه ديالي، انا البنات اقسم بالله العلي العظيم ما دايره شي حاجه، غسلت الوجه ديالي بالماء بارد صافي. ودابا هانتوما كما قلت لكم من يتساليو، واللي ما عندوش هذا الزيت ممكن يدهنوا بزيت الزيتون، ما كاين حتى مشكله البنات. هانتوما كندهنوه بهذا الزيت هذا هكا، غنديروا غير هكا شويه هنايا كما كتشوفوا. وكنبداو البنات كنبداو نمارسيو هكا في الوجه ديالنا مزيان. هانتوما البنات كما كتشوفوا ها هاديه انا ما دايره حتى شي حاجه في الوجه ديالي، غير انا بهذا الفرق. وشوفوا سبحان الله كيولي الوجه ديالي والله الا تفتح على كي كان في الاول كما كتشوفوا كما قلت لكم هانتوما. وكيولي تبارك الله بحال كما كنقولوا بحال وجهك مزنق. وانت راه غير بهذه الوصفه وفي نفس الوقت فيها بزاف ديال الفوائد للوجه ديالنا. هاد زريعه ديال الباربه، يا اختي زرعه الباربه راه غتنفعك بزاف. ديري على الوجه ديالك. الا عندك الكلف غيمشي، الا عندك النمش ان شاء الله باذن الله غيمشي، الا عندك تجاعيد او ترهلات في الجلد وداك الشيء غيولي الوجه ديالك هاكا كيضوي. وهانتوما راكم كتشوفوني انا دائما كنطلع معكم بلا ما كندير حتى شي حاجه للوجه ديالي. الوجه راه كيبان اللي كيدير واللي ما كيديرش. لهذا هاد الوصفه البنات جربوا اكيد مع اختكم نعيمه الماحي، غير ديروها ان شاء الله غتستافدوا منها بزاف بزاف. وكما قلت لكم هاد الوصفه هذه البنات داوموها وقت ما كنتي جالسه في الدار، ديريها نهاريه نهار لا نهاريه نهار لا حتى كتشوفي هذاك الكلف راه مشى تماما ولا الوجه ديالك كيضوي. كنتمنى البنات هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم البنات بالنتيجه خايبه ولا زوينه ردوا عليا في التعاليق وبارطاجيوها مع الاهل والاحباب ديالكم. وشكرا للدعم ديالكم وشكرا لانضمامكم للقناه اختكم نعيمه الماحي. والسلام عليكم.